الناحية التقنية كنا الافضل. فريق الجيش بالترسانه ديالو البشرية سجل علينا جوج الكرات الثابته، هذا لا يمنع يعني يستحقوا الفوز. après انا فخور باللاعبين، قراءتنا لطريقه لاعب الخصم كانت موفقه، يعني سدينا عليهم مخارج الكره. الحارس بن عبيد في مرات عديدة كان مجبرا باش يلعب لاعب طويل، وهذا في حد ذاته نجاح، لان حنا تنشوفوا بان مجموعة من الفرق تيجيو هنايا الفريق الجيش تيسيطر عليهم طولا وعرضا. voilà، بالنسبة لمجريات المقابلة زعما كانوا des temps forts ديالنا استغليناهم، خلقنا فرص للتسجيل، ما تعاملناش مع معظمها، لكن هدف التعادل تيعطي واحد الدلالة وتيعطي اشارات بان الفريق عنده روح، بان الفريق عنده واحد المنسوب ديال الثقة مرتفع، وبانه بقينا وفيين للنمط ديال اللاعب ديالنا وسجلنا هدف يعني بواحد un beau but، هدف جميل، une transition، un beau but. voilà، حنا فخور باللاعبين، هذا هو l'essentiel. après التحكيم ما يستفزوناش وصافي، هذا هو، ما يكونش استفزاز استفزاز. après الحكم يقدر يغلط، حنا تنحترموهم. هذا اخطاء هي جزئيات لكن كانت حاسمه، كانت حاسمة. بالنسبة لي انا غير يكون الاحترام بيناتنا، يغلط الا كان هذاك هو المستوى ديالو ça passe، on est là pour s'entraider، نتعاونوا بعضياتنا. mais الاستهزاء ومجموعة مشات به الوقاحة الى حد الاستفزاز، يعني باشارات ودريه التحكيم تبعها عمل كبير. انا j'aime pas parler d'arbitrage، ما تنهضرش على القرارات التحكيميه، على البروفايلات التي تحكم في البطولة pro. خص يراجعوا المعايير، خص تكون البيداغوجيه، الحكمه، الهدوء، الكاريزما، طريقه التعامل مع الغضب ديال المدربين او طريقه ديال الانتقاد ديال القرارات ديالهم التي يسمح بها القانون، يعني في اطار اللباقه. ما يتعاملوش معنا ك des robots، ما يمكنش حنا واللي جاه ال banc de touche سهل يجي يوقف، غير يوقف، ما يدير والو، غير يوقف ال banc de touche. après moi j'avais une petite déception، واحد المراره، parce que penalty جا في الوقت البدل الضائع. mais pour moi les joueurs زعما méritaient au moins واحد النقطة من قنيطره. je profite كذلك من l'occasion باش نشكركم انتم الاعلاميين، شحال هادي ما شفتكم. نشكر الانصار كذلك على التنقل ديالهم. je suis pas étonné، زعما ما تفاجاتش، لو كان ال terrain فيه 70000 يجيو 70000. mais bon، نتمنى كذلك من السلطات ديال مدينة قنيطره يرخصوا لنا باش نستقبلوا في المقابلات المتبقيه، اربعة المقابلات. تنشكروهم بهذه المناسبه، لكن enfin تنتمنى شخصيا يعني ما يكونش الطلبات ديالنا اللي غادي نوجهوها في المستقبل لن ما تقابلش بالرفض. هذا هو اللي كاين. و je remercie mes joueurs، c'est important. غادي نطويو هاد الصفحه. on a la prochaine journée عندنا الماس، ما عندناش اختيار، حنا كل مقابله تنلعبوها كمقابله نهائيه. voilà، تنحترموا الخصوم ديالنا، لكن الفريق في تطور مستمر وهذا ما يهمني.